الدوري المصري الموسم دوت فعلا دوري استثنائي في كل حاجة. تعال اقول لك ايه اللي حصل في الايام الاخيرة دي. الاول اعمل متابعة ولايك وشير الفيديو عشان نوصل لكل جمهور النادي الاهلي، واي حاجة تيجي من ريحة الحبايب. السلام عليكم. النادي الاهلي لما لقى ان في مشاكل بتحصل في التحكيم المصري، وان ممكن الدوري المصري يتم توجيهه بسبب هذه المشاكل، فقرر ان هو مش هيلعب لقاء القمة الا بحكام اجانب. قبلها بيومين نادي الزمالك كان عامل مؤتمر صحفي كان بيشجب فيه التحكيم المصري، ودي من ضمن خطط الزمالك الابديه عشان بعد كده يلاقي شماعه يعلق عليها اخطائه بعيدا عن ضعف مستواه. فاول لما الاهلي قال ان هو مش هيلعب ماتش القمه الا بحكام اجانب، نادي الزمالك وكانه ما عملش مؤتمر اساسا قالك ان هو مش هيلعب الماتش الا بالحكام اللي تم الموافقه عليهم. وحصلت قصه الاهلي ما راحش الماتش، والى الان هم مش عارفين الاهلي هيتخصم منه ال6 نقط ولا هم ال3 بس، ولا الماتش هيتعاد. فقاعدين بيحاربوا بكل الطرق ان الاهلي يتخصم منه ال6 نقط عشان ما ياخدش الدوري، وبيراميدز اللي ياخد الدوري. بس كل ده ما بيأثرش في النادي الاهلي. النادي الاهلي بيشتغل، بيلعب كل ماتش بماتشه، بيكسب كل ماتش، والمنافس هو اللي بينقط.